حاضره معناها ممثلة للمنظمة عتيد، انا زاده حاضره كمواطنه، معناها باسمي الخاص مشيت نهار 23 اكتوبر وانتخبت. قراءتي البسيطة معناها والمتواضعه للمسوده الحالية للدستور، لاحظت اللي ثم عدد نقائص، لكن من اهمها معناها اللي ظهرت لي معناها نقائص هي ما فماش شفافية فيما يخص منح اجور ورواتب المسؤولين السياسيين المتبعين بمهام رئاسيه وزارية واعضاء نتاع معناها مجلس شعب والا معناها كبار المسؤولين وامتيازاتهم. donc كمقترح باش يكون النقد بناء، ماذا بينا نعرضوا في هذه الاجور والامتيازات بشكل يناسب الدخل القومي الخام ولا الدخل الوطني الخام، مع اجباريه التصريح بالممتلكات قبل تحمل المسؤولية ونشرها للعموم، واعداد تقرير مالي من دائرة المحاسبات لاخلاء ذمه بعد انتهاء مسؤوليتهم. donc نجموا نبوبوا فصل بعد الفصل 116 في القضاء المالي اللي ينص على انه من مهام محكمة المحافظات التثبت من حسابات الرؤساء والوزراء واللي شادين في مجلس الشعب والا.